قبلي. صور رقم. كل واحد قطعه. شو عز المشتاق؟ كل واحد قطعه. هن على اللعبه. هلا والله شباب. السلام عليكم. سلم سلم عمتي سلم. المهم اليوم طالعين سفرة الجزيرة، فراح نفتر وكذا وذن السوالف. اونسكم اليوم، مصور من حقه كل شيء ماشي تمام. فهسه اصور لكم راح يصير ويانا ذن السوالف. من هو؟ هاي لعبة خطرة دبوها علي. شوفوا يا شباب، خاف يقول دودة هذا وما يستحي و اعتذر من عنده. يقول بربيل شنو هاي؟ يقول لك ادعم المنتوج الوطني. لا لا، اول شيء قالنا كان نقعد بيه عمود نطشر بعدين. جوا نطب. ايوه جوا اي. طبعا شباب جينا احنا هنا، بس يعني ما جايبين فحم الولد، تدرون منظم من طلع حسين وكل شيء ما جايب، لا ملح لا سكينه لا شيء. المهم فقعدنا ندور على عالم يعني جاي يشون مثل ذولا تمام، بس يكون عندهم فحم. ذولا رحنا لهم ما عندهم فحم، الله وكيلكم ما عندهم. المهم فندور بعدين نتجه للالعاب ان شاء الله وننقل لكم اول باول وتدللوا يعني. طبعا شباب هنا الولد جاي يلعبون طوبه، قلنا نلعب وياهم تمام. والولد هناك جماعتنا جاي ينصبون الغداء لان ما نلعب طوبه ويا الولد هنا. طبعا شباب لعبنا طوبه تعبنا، هسه هنا الولد جاي يجهزون الغداء، لسه هم مكملين. يلا معودين نتغدى ونروح نلعب ماشي. الغداء يروح. انا اريد اطلع لي وحده. انا اريد اطلع لي وحده بس. روح روح على بوكو. شوف هناك هي هسه اشتعل جيبه لان حطيت. روحوا يا عمودي. كل واحد قطعه. شو عز المشتاق؟ كل واحد قطعه. هن دجاجتين يعني احنا تسعه. حاول شلون كل مره رقبتين ثلاث رجلين. ها شنو خلصت؟ وين وديت؟ لا لا مو جو بعد والله. خلي تمنا خلي تمنا. شباب يعني لا جايبين كثير لا جايبين سكينه بس شباب ان شاء الله يعني هسه نصب ونكمل وياكم. وقف وقف معنا. هسه شباب عوزنا قلاصات، طبعا راح نصب البطاله تمام. يا ماكو شيء و شناش كبير اولا ولا الله كبير هو، بس لازم يعني احترامه. شنو اكسر ويا سفر؟ كوكتيل. هسه خلصنا غدا، ثم الزايد اكيد نلم الرجعه، حرام نعمة الله. نلل الباقيين تمام. حسين هنا جاي يلم بالغرض طبعا شباب، والله من بيت معدله من عمتي. شباب هسه حاليا احنا بالجزيره والولد راحوا يغسلون، صار ساعه ما جوي. هنا ما صورنا. شوف شوف حسين عاش ايدك رجع لي. طيب المهم هسه خلصنا، وين نتوجه؟ هنا مصورنا هاي نلعب على مقاص على شيء، ما نخلي شيء ما نركبه. طبعا شباب حاليا جينا للالعاب يعني معنا راح اخذ الولد الاحلى يعني. طبعا شباب راح نصعد هاي مال سيلفستر تمام. الله حيو شباب، نورينا مهيمن الغالي اخويا على قلبي. طبعا شباب جينا هنا جاي نصعد النفق المرعب ما شفنا. ليش يذكركم. المهم. بس اشوف هنا الزلم. اقف انا وياك. يلا ابن عمتي، يلا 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 وليداتنا، جيبوا جدوره. لازم نطلع الاسوار. جاتك ابن حسن، توكل بالله اخويا. سدها. ها؟ لا ابن عمتي، ان شاء الله ما تخوف. انت وياك العراف. شنو هاي؟ لا لا، بس. باع جثث. يا ابويا. يا هاي شنو يا ولدي؟ يما تخوف بابا، راح يطلع لك واحد منا. جمجمه، لا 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 لا. شنو هالنفق هذا يا ابويا؟ مسدود مسدود. لا لا لا، مستحيل، راح يطلع شيء منا بابا. هاي جثة معلقه يا ولد. لك يما. طاح حظكم على هاللعبة. يمه يمه، بعينا ارواح يمه. الله يكون معك. شنو هاي؟ لا، مسدود، لا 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 لا. لك طلعنا، عشنا بسلام، لك عشنا. انا جايب الصندوق. مع شباب، جينا نركب سيارات مداعمات، صار قبطات حاليا، شوية ونركب بين. ماشي، هسه راح نصعد شباب ويانا حسن. ما تخاف حسن، والله ارجف. اخو السيارة لقيتها بالمعارض يا عيال، سعر مناسب شباب، اشتريتها والله، الله وفقني. هسه نسوق، يا الله. عبد الرحمن، ارجع. ها عمي، ها ها حسن، ادعمك ادعمك. وقل له جايبها جديده. ظهر طقم مش قد ما لعبنا. ها مهمة، ليش؟ سيارتي تفلشت. حبيبي، سيارتي احدث من مالتك. يلا. يلا، لا الهاية بس راح نصعد ابو هاي. هاي تمام. شباب، ركبنا بيها، كلش حلوة وممتعة. اسف، ما اقدر اصور لكم لان خاف يوقع التليفون، كلش سريعة. شباب، كلش حلوة طبعا كانت. جاي تمطر، جاي تمطر الدنيا. المهم لا شغال. يعني شباب، صعدنا بهاي غير حلوة بابا، شلون تمطر، كلش حلوة. هسه راح نصعد، راح نصعد، راح نصعد هسه بالسينما. حجي، ارعب فيلم خلينا تمام. طب يلا يعني بالسينما، تعال بالكراسي الاولى. بالسينما. بس عين تخوف ترى. يلا والله، تعال اقعد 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 هنا. طبعا هسه راح تبدي شباب، هسه راح تبدي. لا لا، مو هي صارت عمود تشوف 3D. هسه راح تطفى القلوبات يا عيال، يبقى بس الفيلم. والله يمكن مو اول مرة. بس انا صاعدها، يمكن لو انتم واحد بيكون. اول مرة هذه. انا بسليمانيه صاعده وانا صاعدها. هسه لا، راح تبدي الشاشة شباب. يا الله يا الله، ما له وادم مو لا. هو هسه راح يعرض الفيلم. لا لا لا، لبس المناظر عم تتونسون. الله الله. هذا راسي. طبعا خلصنا من السينما، دوخونا. الشخصيات كلها، وهاي لا تخوف، يعني ما حلوه، ما حلوه. ليش صار عندنا؟ حسن، لا حسن، حسن، لا تسويها. ما حط لها هذه حامض. اشتروا ذره وانا اشتريت موطه، قلت لهم ياب ما طيبات ب 2000. خوش، شوف دبوهن بعده مليان، وقلت لك ما طيبه، لا تاخذون حكي، هذه الموطه للصحة وللقوه. شباب، شوف الاجواء، مطر، جاي تمطر، مطر، امطار عالمية عمي، واحد واحد خليج. شبعنا مطر هناك شباب، متنا الله وكيلكم، غرقنا يا عمو سامي، حتى الشارع. شوف المطر شباب. حتى معاكم واحد واحد. اقابل بيت صاحبي حجة اصحاب وانا كذاب، انتظر الحبيبة. حبيتها نصبة لليوم، ولا مرة رحلت عن بالي بعيدة. انا عشقتها عشق ما نزل بي سلطان، ولا هو الحكي وقال لك تريده. كنت صغير اطلع للدوام وافتر، بلكي يمر خياله واتلمس ايده. ومشى بي العمر، مشى بي العمر وانا بالشوق، وين الشوق والعمر والتفكير؟ قالوا له راح تريده، وبشرك صار عند اطفال، وام فلان صارت مو جديده، مو جديده، مو جديدة على قلبي. تعلم على الهم واشعار صار يكتبوا حتى قصيدة. اريد افتهم مطر هذا، سبحان الله، الله يزيد المطر خير. هو بس شبعنا مي. شوف شعري، شوف حالي. طبعا شباب، المبلل المبلل من المطر، شوف بحيرات صارت. ابويا ابويا. هاي شباب، هنا الاجواء الحلوه. شباب، راح نلعب لعبه ورا ما نقعنا، يعني العاب الكترونيه. تعال قرب يا حسن، كمل يا حسن. يلا. شوف قد صور الرقم. 1700 حلوين. ارجع. ثانية ثانية ثانية. صور الرقم. صور لي، صور، لا. طبعا شباب، هسه راح نلعب كرة السلة، تعالوا وياي عبد الرحمن. راقب لي، راقب لي هنا، لعب. راح ينزل له الطوبه وضاعوا عليه، شلون راح امسك الطوبه مرة. صور لي. شوف شباب. راقبني، اخر لعبه. اخر لعبه ولد. هنا وقعدنا لان شبعنا مطر. شوف بعد المطر سوى بينا، قلنا نشرب سحلب شويه، نكرس حيب. هم قاعدة هاي جت سحلب ويانا. تسلم حسن عن الشقه. اول شيء صدمتني بالاخير. اول وحده؟ لا، ثاني وحده. ثاني وحده، حلوين. صدمتنا بالاخير. ثلاث لعبه تونس بيها؟ ولا وحده. ولا وحده؟ عن الشقة. يدور خطرات. ها؟ اول وحده غير هاي السريعة. اكثر لعبه ما تونست فيها انا صراحة اللي هي، لا، مو سفينة نوح، ايش اسمها؟ السينما. يعني ما حسينا باي شيء، ما الجهال عبالك 3000 حرامات يعني حسيتها. واحلى لعبه تونست فيها اللي قمنا نغني انا ومحمد، كلش حلوة. وسكه الموت ما خبطها خبطها، عرفت اجوف انت مو. كلها حلوات شباب، من الاخير تونسنا طلع وشبعنا مي. هاك شوف هاي حالي، الله وكيلكم الشباب كلها متنقعه، شبعنا مي. نهاية هذا الفيديو شباب، بعد ما خلصنا ال vlog كله، مطرت بعد ما نقدر نلعب. حاقوم على الوالدية، ما قطعه والله، والله ما اقطع الفيديو. وين جالس ساعتي اردني ما هذا. المهم خلصنا ومطرت خربت الالعاب، راح خلصنا وتونسنا وهي بعد كان نلغي ماشي ونطلع. المطر هاي بعد شوية صار بالليل هيك يوقف مطر نرد لها. المهم ما اشترك خليه يشترك، ما عاد like خلي like وثماله و peace out.